حسوني، بشر شلون البيع؟ والله الحمد لله والشكر، ولا دب بعنا اليوم. ولا دب بعنا؟ ولا دب. اي عافية. شنو عيد ميلادك ولا عيد الحب؟ لا. شوف شغلك، روح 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 فرحان ولا دب بايع. السلام عليكم حبيبي. سلام، هلا عيني، هلا. العفو، رايد فرشين عيد الحب الله يخليك. اي ماشي، عندنا دب بالتمر، دب بالجوز، دب بالسمسم، دب جوا. شوف يا معود، احنا بعيد الحب ايش عندنا غير الدبابة؟ فعلا انا ملاحظ هذا الشيء من زمان. ايش معنى البنات يحبن الدب؟ انا اقول لك السببين، السبب الاول انه الدب شكله حلو وهذا يعوضها عن شكلك طبعا، والسبب الثاني انه اكو سر بين الفتاة والدب. شنو هذا السر؟ سر ايش مدريني بيه. حبيبي الله يخليك، رايد فرد دب ب 2000 الله يخليك. اي والله ب 2000؟ اي والله ب 2000. شنو اللي تحبها ميته شنو؟ زين ب 3000. اي عندنا هذا ب 3000 بس يرضع، لازم تاخذ حليب. حبيبي شوف اللي فرد شيء مناسب الله يخليك. ها ماشي، عندي هذا الدب راسب من العام طيب 20 وقته. لا اريد فرسي ب 10000. ها ب 10000. أيوة. حسوني فرس النهر ب 10000، شو القضية؟ عيد الحب تاخذ هديه ب 10000، شو بصاحبتك شرشوبه؟ لا حبيبي الهدية مو صاحبتي. ها انا اسف، يعني زوجتك عندها خوش وجبة مال تماسيح جوا. لا حبيبي انا لا متزوج ولا مصاحب. ها كان اقول تاخذ بعيد الحب عطله تنام بيها احسن لك، حسوني مخده للولد. لا حبيبي لا، انا بصراحة زحفت على بنيه، يعني قصدي تعرفت على بنيه، فقلت استغل مناسبة عيد الحب واعطيها هديه. اي والله، يعني توك تيجي الصراحة. اي والله. وب 10000 هديتك، شو بصراحة يعني شاحنة موبايلك بابا ما يصير، انت هسه لازم تاخذ لها هديه دب ب 150000. وإذا طقتني بوري صار الدب. اريد هديه حمراء، كون من اعطيها للبنيه تلزق بيه. تلزق بيه؟ اي. جيب له صمغ احمر. شنو صمغ احمر؟ اخر الدراسات والابحاث العلمية اثبتت انه المراة اكو شيء يعني بخيالها يجذب الرجل. شنو هو؟ روح اسالها ايش مدري انا. ومن خلال تجاربي وعلاقتي مع النساء استطعت ان اكتشف انك اذا اردت المراة ان تتعلق بك عليك ان تحل اللغز. شنو هو اللغز؟ والله لو عرفت حليته. افهم من كلامك انه هو انا اللي حكيت ما فهمت من كلامي، انت تفتهم من كلامي؟ اقول لك تعال، اقول لك يا ستم والله خبصتونا، عيد الحب كل من اجى خلاله دب وراح ركض على صاحبته، ليش الام ما لها هديه بعيد الحب؟ الاخ، الصديق، الاب ما لهم هدايا؟ زين هسه تعوفك من الاهل والقرايب، السياسيين انتم بيناتكم، السياسيين بيناتكم مكان ما هذا الطعن، واحد عن بالثاني، واحد يحكي على الثاني، تبادل الدببه، تبادل الدببه بعيد الحب، والله كان امورنا صارت بخير. العفو، ممكن وردة حمراء؟ اي لازم جنابك حديقة. لا عيني، انا الوردة الحمراء رايدها، يعني رايدها اول شيء رايدها هدية، وثاني شيء اريد اصارح بيها. العفو، ممكن اسال سؤال؟ اي تفضل. ليش اختارت وردة حمراء ما اختارت دب؟ جوز هو يريد يصارح دب. حبيبي الحب ما ينقاس بالدبابة. الله. ممكن كلمة حلوة تساوي 1000 دب. ممكن لمسة ايد تساوي مليون دب. الله. وممكن كل دبابة العالم. الله. تساوي نظرة أو همسة. اي العزيز فلوس الوردة همسة ونص. اريد هدية حمراء كون من اعطيها للبنية تلزق بيه. ها تلزق بيه؟ اي والله. جيب له صمغ احمر. شنو صمغ احمر؟ شوف. اعطينا cue قوي، اعطينا cue قوي. إيه. اريد هدية حمراء كون من شو الصرف؟ ما ضحكت والله محمد. شو الصرف؟ شو الصرف؟